صباح الخير البنات، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ D'abord هاد la vidéo spéciale pour les femmes. اولا je vous souhaite une bonne fête, la femme courageuse, à toutes les femmes du monde, la femme mariée, la célibataire, la divorcée, la séparée. نحييكم بهاد la vidéo ونقول لكم كل عام وانتم بخير، ونحيي المرأة المكافحة وكاع العيالات ديال العالم كله. Alors bonne fête à toutes les femmes du monde. Voilà, اليوم pour cette occasion on va fêter ça entre collègues. نوري لكم واش درت كاع les gâteaux, d'accord؟ ابقوا معايا. Voilà البنات، درت صامصه ديال العجين حتى نوصل لدار صاحبتي ونعسلها. درت هاد les deux cakes, bien sûr المقروط اللي يطلبوه ليا بزاف الناس راني درتو، وغادي نحتفلوا entre collègues، وان شاء الله تكونوا كاع يتيك بخير. غير نوصل لدار صاحبتي غادي نفيديو لكم كل شيء، كل وحده واش غادي تجيب، غادي نقعدوا نديروا ندوزو après-midi هايله هايله هايله. هاد les gâteaux اللي غادي نديروهم le café, la viennoiserie، كاينه les soirées. هادو شنو هادو؟ Les salés et les fleurs pour les meilleures femmes du monde. Voilà. هاملك les fleurs. Je vous offre ces fleurs. Les soirées هادوك ياك؟ Voilà les soirées. هذا كاع يتيك pour le 8 mars. Alors, bonne fête les femmes. À tout à l'heure. Magnifique. Voilà. Magnifique, magnifique. الحاج, merci pour ce bouquet de fleurs. Il est هايل، روعة روعة روعة. Voilà. Voilà البنات، ها وجدنا les plateaux ديال القهوة. هنا كاين اسبريسو. Voilà. هامليك les gâteaux. J'espère هاد la vidéo تعجبكم. واش نقول لكم؟ Voilà، بشرة تحبكم، تموت عليكم، et je souhaite bonne fête à toutes les femmes du monde، وان شاء الله تكونوا كاع بخير ومناضلات ومكافحات. على بالي بلي المراه المكافحه مراه قاده، مراه قاده على شغلها. Toutes les femmes، ماشي غير je ne parle pas غير على روحي انا ولا على واحده اخرى، toutes les femmes، الله يبارك. Coucou البنات، voilà ها les couches وجدنا الماء، les jus en frigidaire, la limonade. Voilà، هذه هي القهوه ديالنا، هذه هي القعده. Voilà، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، نجوزو une petite fête entre les femmes. واش نقول لكم؟ بسلام عليكم et je souhaite bonne fête à toutes les femmes du monde sans exception. على بالي النساء راهم قد تبارك الله، اللي خدامه في الشركات، اللي خدامه في المعامل، اللي ربي يعاونكم. هادشي واش نقول لكم، vous méritez هاد la fête ديال 8 مارس. الله يحفظكم، وان شاء الله اللي يدخل عندي يدير ليا des likes، يتابونا عند بشره cuisine vlog. نحبكم بالبزاف، خليو لي des bons commentaires. Je sais que راه كاين ناس بزاف اللي تيدوزو بلا ما يديروا des likes، معليش، c'est pas un problème. الا ما عجبكمش المحتوى ديالي c'est ما نقدرش نبز عليكم شي حاجه، mais انا راني هنا معاكم، كل ما ندير شي فيديو راني نحطهم، ونحبكم ونموت عليكم. شوفوا السمسه ديالي من تاع السلات، الله الله، راني درت لها الداب. شوف الله الله المقروط، شوف تبارك الله، عسلتو une deuxième fois. Bien sûr les cakes اللي درتهم راني حطيت وحده، après لا خصت نزيد ندير la deuxième. يلا au revoir mes amours, je vous aime très fort.